لا تستمع هذه الأيام إلى صهاينة العرب الذين جعلوا أوقاتهم ليس لأجل غزة ولا لشهداء غزة، ولكن للنيل من هؤلاء الرجال. لهذا لو أن أبطال غزة قد سمعوا هؤلاء والله ما انتصرت غزة ولا استطعنا أن نحارب اليهود. وإن القنابل والصواريخ التي سقطت على رؤوس الأبرياء في غزة لو أنها سقطت خلال أسبوع على دولة عربية واحدة لانتهت، ولكن معهم الله ويكفيه، معهم الله، وإن الذي يصبرهم هو الله. أولئك الذين يخلطون ماء البحر بالسكر، وأولئك الذين يحاصرون ليل نهار فلا يجدون شيء يأكلوه ولا يشربوه، ومع ذلك ما زلت ترى الصبر في أعينهم وترى الثبات في نفوسهم وفي أرواحهم. فغزة مدرسة للبطولة وما زلنا طلابا فيها. غزة مدرسة للبطولة وما زلنا طلابا فيها. ولهذا لا تتعجبوا من صهاينة العرب ومن غضب صهاينة العرب. لماذا؟ لأن غزة قد حطمت كل أحلامهم. كانوا يحلمون بالسهر في شوارع تل أبيب، كانوا يحلمون أن الصهاينة قد وعدوهم بوعود كاذبة. أهل غزة قد حطموا كبرياء التطبيع. ولهذا أنا أقول دعوهم يصرخون، فإن ما حصل فيهم ليس بالشيء الهين. والله ما حصل بدعاة التطبيع أشد ما حصل باليهود في 7 أكتوبر. لقد حطمتم كل ما صنعوه. انظروا كم سنة وهم يخططون لأجل أن تطبع هذه الدولة مع الصهاينة. كم سنة؟ سنوات طويلة. لا تظنوا أنهم في يوم وليلة هكذا استيقظوا على التطبيع، لا، لقد اشتغلوا على إقناع تلك الحكومات والدول بالتطبيع، هذا إن لم تكن مطبعة من تحت الطاولة من سنوات. ولكن حتى يصلوا إلى أن تكون الخيانة، بعدما قال أحدهم أخشى أن تصبح الخيانة في يوم من الأيام وجهة نظر. يا ليتها كانت وجهة نظر، ويا ليتها وقفت على أن تكون وجهة نظر، لا، بل أصبحت الخيانة هي في عروقهم، تجري مجرى الدم في عروقهم. ولكن أهل غزة قد حطموا تلك الأحلام وأعادوا هذه القضية العظيمة على الطاولة، ليس بخيار هنا ولا هناك، ولكن كما يقول أهل غزة قد أعادوها خاوة وأعادوها رغما عن هؤلاء بفضل الله سبحانه وتعالى. ثم الأمر الثاني أيها الكرام أنه اطمئنوا فنصر الله سبحانه وتعالى قادم، رغم كل تلك المشاهد التي والله تدمي القلب إن كان في القلب إيمان وإسلام. فالله معهم ولن يخذلهم بإذن الله سبحانه وتعالى. أقول ختاما أيها الأحباب، إن هؤلاء الأعداء هذه الأيام يراهنون على أمر واحد، هو أن تمر هذه المشاهد وأن تعتادوا هذه المشاهد. وهو يراهن أنه كلما أطال أمد المعركة فإنه سيجعل الشعوب تنسح. ولهذا هم يراهنون. بل والله إن تصريح نتنياهو فيه ألم كثير لنا، حينما قال في عبارته التي ربما تغافل عنها كثير من المسلمين، حينما قال إن الذي حفزنا لإطالة أمد المعركة هو التراجع الشعبي تجاه غزة. أقول صدق وهو الكاذب، صدق وهو الكذوب. فلا نريد أن نتراجع أيها الناس. ربما في بداية المعركة كانت هناك حمية، ولكن والله ما يحصل الآن في غزة هو أعظم مما حصل في بداية المعركة. وإن القتل الذي يجري الآن في شوارع غزة هو أشد من الذي حصل في بداية المعركة. أيها الكرام، هذه المعركة ليست ترند عبر المواقع، ليست ترند عبر المواقع نقوم هكذا كلما قام الناس ونجلس إذا جلس الناس. هذه قضية عقيدة. وإن الذين يقتلون الآن من الصباح حتى الآن تتحدث عن 390 شهيد من الصباح، من طلوع الشمس حتى الآن، ونحن الآن في توقيت الظهر.
وقد عزلوا غزة وقطعوا عنها الاتصالات والإنترنت، فكونوا أنتم عين لهم، كونوا أنتم مثال لهم، لا تتوقفوا ولا تنسوا تلك المشاهد، والله لا تنسى، والله لا تنسى. إن استطعنا النوم هم لا ينامون، وإن استطعنا الأكل هم لا يأكلون، وإن استطعنا الشرب هم لا يشربون، وإن كنا في أمن هم يتمنون الأمن، فنحن في نعم عظيمة. وانظروا إلى تلك النعم المفقودة في غزة وفي شوارع غزة، فاحمدوا الله على ما أنتم عليه. وإن النعم ترد بماذا؟ ترد بالشكر. وأرى أن أعظم الشكر للنعم التي نمتلكها ويفتقدها أهل غزة أن نواصل التضامن مع غزة، وأن نواصل نستطيع بكل ما نملك